جزائر يا مطلع المعجزات، ويا حجة الله في الكائنات، ويا بسمة الرب في أرضه، ويا وجهه الضاحك القسمات. هي الجزائر الأرض الطيبة التي حفر التاريخ على جبالها الشامخة منذ الأزل حكايات شعوب وحضارات ثائرة. الأرض التي طالما ارتبط اسمها بالحرية، فالجزائر بلد الأحرار. هنا على هذه الأرض يولد الرجال ويموت الاستبداد مهما طال به الزمن. الجزائر قلب الحرية النابض على مدى الأزمان، ومعقل المؤمنين والثوار. أرض سقيت بدماء الشهداء، وكانت شاهدة على بطولاتهم التي سجلها التاريخ وحفرت في أذهان أجيال وأجيال. معجزة من معجزات الله في خلقه، جنة على وجه الأرض، وآية من آيات الجمال. تتربع بكل شموخ على البحر الأبيض المتوسط، وترمي بأطرافها من جبال وتلال وصحاري على مد البصر لتمتع القلب قبل النظر. قيل عنها الكثير وتغنى بها الشعراء، واندهش من جمالها الزائرون، لكنها لم تبح بعد بكل خباياها. فمع كل مطلع فجر تلبس هذه الأرض حلة جديدة وتتأنق، وكأنها تنتظر موعدا جديدا مع التاريخ. الجزائر تحفظ فضل أبنائها الأبرار، وتكسر شوكة كل ظالم متعنت. فهنا لا مكان سوى للرجال، ولا خلود إلا للأبطال. تمر السنوات والعقود والأزمان لتبقى الجزائر شامخة شاهدة على بطولات أبنائها، وحافظة للعهد، مؤكدة أنها لا تقهر ولا تهان. في وطني لا نذكر سوى الأبطال، ولا نتنفس غير الحرية، ولا نرضى بغير الجزائر وطنا. والجزائر اليوم على عتبة مرحلة تاريخية أخرى تحتاج فيها لكل أبنائها ليرسموا ملامح مرحلة جديدة لن تتحقق إلا بقوة الاتحاد والتطلع لمستقبل أفضل. شغلنا الورى وملأنا الدنا بشعر نرتله كالصلاة، تسابيحه من حنايا الجزائر. عبرنا عن كل ما في داخلنا، أسمعنا أحلامنا، أسمعنا طموحاتنا، أسمعنا آلامنا، أسمعنا آمالنا، أسمعنا مشاعرنا، أسمعنا مشاريعنا، أسمعنا صوت الجزائر. نختار الجزائر، ننتخب.